شو مالكم يا جماعة؟ رجعت من الأردن لقيت الدنيا قايمة قاعدة. هذا الشهر أخذت قريب 170 ألف unfollow. طب يا جماعة أنا شو خصني بهاي الحملة اللي مطلعينها عشان مشاهير دبي؟ شوفوا صراحة أنا مع وضد هاي الحملة. أنا من زمان أصلا بقول لكم إذا في حدا عم بتعب لكم نفسيتكم وبيأثر عليكم اعملوا له unfollow. يعني هي القصة ما بدها لا حملة ولا ترند. يعني إذا حدا مأثر عليكم سلبيا الغوا المتابعة. زي أنا مثلا بعملكم وصفات كتكوتة، بنحط make up مع بعض، بندردش مع بعض، مش تعملوا لي unfollow. بس عادي اللي حابب يضل 100 أهلا وسهلا. اليوم عم نعمل رز مكسيكي. الرز المكسيكي دايما بيجي لونه هيك أحمر، فخليكم معي لآخر الفيديو عشان ندوق مع بعض إذا ظابط ولا لا. إذا شو حطينا هون؟ مربى البندورة ومربى البابريكا والبهارات رح اكتب لكم اياهم بالتعليقات. إذا شو منطفح الرز لتصير المي مطفحة الرز بسنتي واحد. شايفين كيف؟ هيك شفتوا؟ والله بفيتكم أنا. okay خلص معانا الرز المكسيكي. هاي أول طبخة بطبخها من لما ما رجعت على لندن. تعالوا ندوق بسم الله. سخين سخين سخين. هذا الرز بتاكل مع سمك او مع سلطة فلاحية او مع لبن. جربوها واحكوا لي شو رايكم بالحمله الجديدة ضد ال influencers.